معنا اليوم ماري جوزيه. She's a Lebanese soprano, very talented and advanced. Thank you. You performed يعني in several countries in Lebanon and in Europe, and she works with so many advanced musicians. So it's really هيك an honor to talk to you, to listen to your story اليوم. Merci. وهيك تخبرينا عن your journey, your path, I'm sure you're going to inspire so many musicians and even non-musician people. So we can get started. هيك بلشي خبرينا عنك، أي متى بلشتي، قد إيه كان عمرك. So هيك the very beginning of your journey, how was it? Okay, so أنا بلشت تقريبا كان عمري 8 سنين. بلشت كثير انترسي بالموسيقى يعني. تقريبا كان عمري 8 سنين. سنت ما كان في عنا كثير اكتيفيتي نعملها بالضيعة. كنت روح على الكنيسة، كنت روح غني بالكورال، كان في كورال للأولاد. وهيدي الكورال كان يعني المسؤولين عنها كثير اورينتي ميوزيك كلاسيك. كانوا هن تلاميذ بالكونسرفاتوار، فانه ils ont transmis شوي هيدا الحب لهالكولتور لإلي لكلنا يعني. وانا صرت انه شوي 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 يصير انه اكثر انتريسي ما اسمع الا هيدا الموسيقى. كنت صغيره، كنت ديجا سوليست بالكورال بالكونسرات الضيعه وهيك. بعدين بس صار عمري تقريبا 17 المسؤول عن الكورال اللي كان بوقتها شرب القاضي هو اخذني عنده معلمته الشان تبعه بالكونسرفاتوار. نونا مانويون توفيت من فتره. وفتت لعندها انه بالكلاس تبعيتها بالكونسرفاتوار، ودرست معها تقريبا 5 أو 6 سنين لبين ما فتت على الجامعه. بس فتت على الجامعة ما كنت حابة أعمل شيء تاني غير ميوزيك، مع إنه كان هيك شوي صراع إنه لا، والميوزيك لازم يضل هواية ومش لازم تعملي هيدا الشيء بس إنه أنا أصريت يعني. ما كنت متخيلة حالي أبدا عم بعمل شيء تاني. فتت على الجامعة عملت ميوزيكولوجي. وثاقبت بهول سنتين معلمة الشان كمان كانت عم تعلم بالإوزاك أنا عملت ميوزيكولوجي بالكاسليك، فثاقبت كمان هي، فكنت عم اخذ بالكونسرفاتوار وبالإوزاك يعني. صرت عم اخذ بالمحلين. بعدين هي فلت وانا كنت يعني بالنسبه لي خلص انه بس هي تفل، انه انا ما بعرف مع مين بدي ادرس، ما بعرف حدا انه يعني كثير مبسوطه معها، عم استفيد. وبالنسبه لي كانت one of the best teachers بلبنان، فما كنت متخيله انه بس تفل شو راح يصير يعني. وبس يعني فجاه بتجي معلمه من برا، من فرنسا، وبتعرف عليها ميكايلا مينجراش، وبلش اشتغل معها. وهي اللي ساعدتني يعني تاجي لهون. يعني هي اللي قالت لي انه ماري جوزيه اذا عن جد بدك تعملي شيء سيريو لازم تفلي وانه تيجي تدرسي هيك. فانه هي اللي ساعدتني تجيت على فرنسا وفتت على الكونسرفاتوار وهيك. اوكي. سو قدرتي انه تعملي your career in music انت بعدك بلبنان، يعني اخذتي هذا القرار before you left. ايه بس ما كنت عارفه انه رح اعمل بس شانتوز يعني. فتت عملت ليسانس ميوزيكولوجي للاسف بلبنان ما في كان يعني. يمكن هلا احسن صرنا واعيين اكثر، بس قبل ما كان في اورينتاسيون انه الميوزيكولوجي هي شو بتكون ليه، شو الهدف منها يعني. انا بالنسبه لي كنت حابه اعمل ميوزيك. اوكي شو اهلي لازم تعملي ليسانس بالجامعه، ما في غير شوا يعني. فانه ليسانس موسيقولوجي ما كان عندي غير شويات يعني. ما كان في شوا انه تعملي بس كونسرفاتوار مثل ما هون بيعملوا يعني. هون بفرنسا مش الكل بفوت بيعمل ليسانس جامعه، في كثير ناس بياخذوا دبلوم بالكونسرفاتوار وخلص يعني. انا كان لازم اعمل ليسانس، ففتت عملت ليسانس موسيقولوجي. وبراسي كان انه انا رح كفي ماستر دكتوراه واحسن شيء بقدر اوصل له هو انه اعلم بجامعه. هيدا كان الطريق اللي كنت انا عم فكر فيه. لبين ما فهمت انه لا، فينا انا اكون بس عم غني وانا هيدا السكي مانتريس عن جد. ساعتها وقفت كل شيء ثاني. وهلا ما بتخيل حالي ابدا انه انا عملت مثلا ماستر يعني. بحس هيدا الدومين مش لإلي ابدا، دومين ريسيرش وبعدين تعليم وهيك يعني. بقول انه كتر خير الله انه وقفت هذيك الطريقه، مش انه ابدا مش لإلي. حلو. مبسوطة انه هلا عم تحكي هيك عن هالاشياء، لان مثل ما عم تقولي انه ما في عنا وعي كفاية عن شو الاوبشنز، انه اذا عن جد حدا بيحب الموسيقى انه شو في يعمل.
وكمان هيك بدي اسال انه واجهتي مشاكل بمثلا your environment او هيك انه قالوا لك ما تعملي او انه كيف كان الجو؟ هيك اهلي من الموسيقيه، ما في عنا حدا بالبيت عامل موسيقى، فاهلي مش اوكي. موسيقيه، واهلي كان انه انه بدك تعملي موسيقى، انه شيء كثير غريب عليهم، فانه أمم، كثير جربوا بالاول انه لا، انه اعملي شيء ثاني. وانا فت أمم، بالمدرسه ليترير، قلت انه اوكي مكفي تراديكسيون، انا كثير بحب اللونج، او أمم، بتكفي ليتراتور، او انه بس انه كان كل شيء شدني للموسيقى. وما بنسى في نهار بتلفن لي المسؤول عن الكورال بيقول لي خلص تتسجلي بالجامعه ميوزيك وما بتعملي شيء ثاني يعني. ايه فخلص ايه انه انا كثير عندت انه انا عنيده يعني بالحياه ايه. اجمالا، بس انه خلص عندت انه انا ما بدي اعمل شيء ثاني. اوكي حلو. قد ايه كان عمرك تقريبا هون؟ هيدي بالجام يعني 18 ترمينال، اوكي حلو يعني نايس. قبل ما اخلص ترمينال. اوكي. هلا هيك خبرينا عن your experience بس رحتي انه كان في مثلا the performances شو صار was it up to your expectations هيك كيف كان الجو all over؟ هلا قدام بس جيت لهون بصراحه ما كنت عارفه شو جاي. يعني انا بس خلصت الجامعه مهم. دغري، يعني بس خلصت ليسانس دغري تاني، يعني خلصت ليسانس بجوان، بسبتمبر كنت بلشت عم اشتغل معلمه بمدرسه بلبنان. اوكي. واخذت كونترا سنه، وكنت انه بالنسبه للانفيرونمون تبع انه واو، انه دغري لقيت الشغل وعم علم بمدرسه. كان كتير يعني كان كتير السالير كتير منيح، وعندك افانتاج وبتاخدي فرص، انه كتير ايه. هيك كان ماشي. بعد 3 اشهر قلت انه انا بدي اوقف، لانه اول شيء كتير بتعب الصوت التعليم، وخلص ايه. حسيت انه مش هيدا الشيء اللي بدي اكون عم اعمله. فوقفت شغل، ضليت سنه مهم. بلبنان بين انه ما وقفت شغلي وسافرت. بهالسنه اوكي. عملت كذا الي روتور على فرنسا، كنت عم اجي اقدم دي كونكور. اوكي. مالوغوزمون كمان لانه ما في اورينتاسيون، وبلبنان بتكوني يعني نحن كلنا كم شانتور بتكوني مفكره حالك انه سنس انت بتغني خلص يعني انت رح تنقبلي وين ما بدك. فانه قدمت على كذا محل وما انقبلت. فانه ايه. ضليت هاي السنه عم اشتغل مع معلمتي على سكايب، لانه معلمتي بفرنسا وانا بلبنان. اوكي. فضليت سنه عم اشتغل هيك، وعملت كذا الي روتور قدام. بس كنت عم اقدم على محلات، يعني عم اقدم على الكونسرفتوار سوبيريور، عم اقدم على محلات النيفو سوبر عالي، وانا جو اوكي. نافي با لو نيفو ابدا يعني، بس ما اوكي. كنت بعرف انه جو نافي با لو ايه. نيفو. فقدمت على محلات كتير كتير نيفو عالي وما كنت عم انقبل. اوكي. آه، رجعت بسبتمبر 2014، قلت خلص انه انا بدي اروح، لو شو ما كان بدي اروح. فدبيت شنطتي وماني عارفه اذا انا رح ارجع مش رح ارجع، انه ماني عارفه، رحت بفيزا توريست يعني لهالدرجه. اوكي. رحت قدمت كذا كونكور بكذا كونسرفاتوار، منهم سي ار ار باري، ومنهم ايكول نورمال اللي هي ايكول بريفي. انه الديزافونتاج تبعها انه القسط غالي، يعني أمم، قلت اذا ما انقبلت بالكونسرفاتوار تبع الدوله اللي هو انه ارخص، خلص مستعده ادفع الايكول بريفي، بس انه مش رح ارجع على لبنان. أمم، وانقبلت بالكونسرفاتوار، وضل انه ضليت هلا. بس وصلت كنت يعني ما كنت عن جد ما كنت اوير ابدا من النيفو، أمم، من انا وين بارابور للبقوه، من انا وين بارابور للعالم البروفيشنال اصلا، يعني ما أمم، كنت أمم. ابدا بعرف. فبالاول هيك بتاكلي مثل كف يعني. ايه. انه اوكي روقي انت هون انه بلبنان لانه منا كتار. أمم، on se rend pas compte. بتيجي لهون تقول اوكي انه في مليونين واحد بيعملوا اللي انت بتعمليه واحسن منك أمم، بمليون مره، فانه انت عن جد بدك تشتغلي كثير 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 على حالك أمم، توصلي تقربي منهم يعني. فبحس أمم. اول ما جيت انا هيك كايند اوف اكلت كف، يعني اوكي. انه جو نافي با لو نيفو. حتى بس فتت على الكونسرفاتوار، بس اسمع البقوة احس انه اوكي انه انا انقبلت، بس انه انا عندي كثير شغل أمم، اعمله. أمم. وكنت بالكونسرفاتوار عم اشتغل، وضليت كل الوقت عم اشتغل مع معلمتي يعني ميكايلا، يعني اون بريفي ما وقفت يعني بعد لهلا. اوكي. انه بشوفها، بس انه كنت مجبوره اتسجل بالكونسرفاتوار كرمال اقامه وكرمال أمم، كل هالاشياء. بعدين أمم، ضليت او اقدم كونكورات، ضليت اقدم قصص كومبيتيشنز وهيك. وكل ما اقدم على محل بحس انه اف قد ايه بعد عندي شغل، قد ايه بعد عندي أمم. شغل، وابدا ما كنت واعيه على هالموضوع اول ما جيت. سو هيك يعني هاي الفرق. بتحسي كان ايه في شيء انه كان ساعدك اكثر مثلا لو كنت بتعرفي قبل ما تروحي او انه لا you had to go through this to انه to هلا get to بحس where انه you are. كل حدا طريقه شيء يعني. أمم، هلا يعني بس كنت انه بعدني بالكونسرفاتوار، بشوف تلاميذ اللي بفوتوا عمرهم 16
17 بعدهم بالمدرسة عم يفوتوا على الكونسرفتوار أول سيكل، بتحسي انه اوكي هن عم يبلشوا عمرك، انه انا جيت لهون عمري 23 رح يصيروا 24 كانوا، فانه نسبيا جيت كبيره يعني 23 24 خلص بكون الفورماسيون تبع اللي مبلش على سيزون صار عمره 23 24 مش نفس الباركور عنده. بس بحس لو حدا وعاني في فيلم من المدرسه دغري، بس يمكن ما كنت انقبلت لو جيت، لانه انا كنت كثير بعيده على 18 كنت كثير بعيده كمان بالنيفو ابعد من 23 سنه يعني. فانه بحس ايه لو حدا بيوعينا كان من الاساس انه انت هيدا سيت ان شوا كنت اياه اصلا، انا ما كان ان شوا عندي انه انا بس اعمل هالكارير. لو كنت واعيه انه انا يمكن ايه كنت اشتغلت بغير طريقه، ما كنت اخذتها هالقد انه اوكي اتس something I do، بس انه مش هيدا الكارير تبعي. نايس. اوكي هلا هيك اذا بدنا نحكي شوي عن البرفورمانسز، بتتذكري مثلا اول برفورمانس عملتيها برا كيف كانت، او هيك انه how did you grow not just as a musician or music student بس as a performer؟ je pense اول مره غنيت هون كان ويرد، لا ما بعرف اذا كانت اول، ما بتذكر صراحه امتى اول مره عملت كونسير هون، بس بتذكر اول مره حسيت كتير ويرد. اندعيت انا وبيانيست لبنانيه جانين معوض، اندعينا نروح نعمل كونسير. كانوا عم يجمعوا شي تبرعات للكريتيان دوريان وهيك بمنطقه بعيده، يعني بعيده كتير عن باريس بفريجوس. ورحنا لهونيك وكانت الكنيسه مليانه، هو في خوري لبناني بهالرعيه وهو دعانا. ورحنا هيك الكنيسه مليانه يعني، وانا انه كان لي سنه او سنتين بباريس، ما كان 2015 يعني كان لي سنه بباريس. طلع هيك انا انه الناس عم يزقفوا، انه معوده انا انه اوكي الناس بلبنان بيزقفوا لك اهلك واصحابك، انه عادي انه لازم يزقفوا. فصرت انه بتذكر انه بس خلصت الكونسير وكنت عم احكي مع، ما كان جوزي بوقتها قلت له جوزي هلا عم اقول له انه الناس ما بيعرفوني عم يزقفوا لي، انه هيدا شيء كثير بحس اثر فيي، انه وعطاني كونفيونس اكثر، يعني انا حدا ما عندي كونفيونس بحالي كثير يعني. فانه بحس هيدا الشيء عطاني هيك انه اوكي في ناس ما بيعرفوني مش سمعانين فيي بحياتي، عم غني لهم قصص ما بيعرفوا انه كثير بغني ريpertoire لبناني. انه كانوا عم يزقفوا ومبسوطين وهيك، حسيت انه هيدا اكثر شيء بحس هيك من اول القصص اللي كثير سمعتوا شيء يعني. اي حلو. وبعدين كيف هيك did you approach يعني how is it؟ نحن بنشوف مثلا انه الميوزيشنز بيحطوا انه عندنا كونسرت او we're playing here، بس انه behind the scenes انه how do you work on yourself as a musician، او انت what did you do to هيك grow in this industry؟ هلا انه اهم شيء to work on your instrument اكيد يعني. انه هيدا بحس نمبر 1، الواحد اذا ما عندك شيء تقدميه good enough، انه good enough كمان superlative good enough، انه بدك تشتغلي technique your talent. اكيد بحس هيدا اهم شيء، وهيدا الشيء ما بيوقف يعني. انه حتى بتاخدي دبلومك وبتبلشي تغني وبتصير عندك كارير، بس انه بدك تضلك تشتغلي على حال يعني، ما بتوقفي. بس هلا انا اللي ساعدني هيك اللي ساعدني بلش غني خصوصي هون هو honestly الغزول اللبناني يعني بس تعرفت على البيانيست جورج دكاش، اكثر شيء عملت كونسرتس معه هون. بحس ايه انه الريزو اكيد كثير مهم، بس اللي كان كثير يبسطني هو انه اعمل كونسير بعد سنه تبقي اعمل تاني. اول شيء ما كان عندي كونسيرات ريجوليرمون، يمكن اذا بعد سنه او بعد 7-8 اشهر اعمل كونسير الناس يقولوا لي انه واو مجزي كثير فارق صوتك. هذا بحس انه احلى شيء مع الواحد يسمعه. بس انه كيف اشتغلت على حالي انه تاخذي ليسنز ريجوليرمون يعني، ما في حل ثاني. اوكي. وصلت شي هيك لمحل حسيت انه بديكوراجمون او انه تعبتي ما عاد فيك هيك كل يوم؟ هلا انا مش مرحله. لا انا حدا كثير ايموشنال يعني، كثير بقطع بابس اند داونز. وكثير اوقات خلص بقول بدي وقف، ما بقى بدي غني، رح بلش نبش على شيء ثاني كثير ما بقطع فيهم. فايه خصوصا هلا بعد كوفيد تحسي انه هيك كمان تاكلي كف ثاني، انه انا وين شو عملت، لوين رايحه، شو رح اعمل. انه
من هلا هالفتره منا هينه ابدا، بحس على أي كل الارتيست يعني صح. بالمجمل. بس وهيك انه يعني انا how do you كثير deal with it؟ إنه كيف ترجع إنه what's your tip؟ لأنه أكيد في كتير يعني كل الميوزيشنز بفتكر بيقطعوا بهيدا الشيء، فأنت هيك what keeps you going؟ انا بحس انتوراج يعني، أوكي خصوصي اول شيء جوزي بصراحه، أوكي لانه من اول ما جيت لهون كل كم شهر عندي انا ضاب بغراضي وراجع ما بقى بدي. خصوصي لما وقتها you have to deal مع هيك rejections و أي deception كتير. يعني كل ما اقدم كونكور وما يمشي الحال سما افكت كتير انا يعني ايموشنالمون، بعد كم يوم بيمشي الحال، بس انه أي بلحظتها بدق انا ضب بغراضي وراجع ما بقى بدي اعمل هالشغله. فهو انه طيب يلا دبي هلا نشوف شو بنعمل لك هون، هيك برجع انا انه لا اوكي ما راح ارجع، ما بدي ارجع. بس انه بحس لو ما منه ما كنت قدرت عملت. الانتوراج كتير مهم، صح الانتوراج كتير بنشوف مهم، لانه كول اذا يعني. تو انتوري أي يعني هن خصوصا يعني السيركل تبعك اللي بتوثقي فيه، والناس اللي بيرشدوك وشو تعملي وين تروحي وين ما تروحي. بحس هيدا شيء كتير ساعدني انا لإلي، لانه الحمد لله شيء انتوري أي بناس كتير بيساعدوني وكتير بوثق فيهم وبلاهم يعني ما بحس. نايس. وبتحسي كان هيدا is the biggest challenge for you as a musician، أو في شيء هيك بتحسيه كان إنه أصعب شيء بتون باركور؟ إنه شو بتحسي هيك كان في قصص challenging لإلك؟ انا بحس اكثر شيء صعب علي انا بيرسونيلمون هو الباسيونس، انه ماني كتير باسيونت، بهالقصص بدك كتير تكوني باسيونت، وبدك كتير تقبلي انه هيدا يمكن ما يحب صوتك ما ياخدك، بس انه بدك تضلك ماشيه وبدك تكفي. وانا ماني كتير باسيون يعني خلص بحس انه بدي هلا ليه ما عم تصير القصص هلا بسرعه، أوكي جو مي ديكوراج كتير بسرعه، بصير انه خلص مش لإلي هالشغله، لازم اوقف، لازم أوكي كتير هيك بعيش. يعني بحس هيدا اصعب شيء بقطع صح. في، غير اكيد القصص التكنيك يعني، بس انه إيه هوديك بتحسي بتقدر تشتغلي عليهم لانه خلص في السيبل وبتعرفي القصص البسيكولوجيك يعني. سو إنه هيك بحس إنه بحس الواحد يكون عنده long term vision، إنه الأشياء بدها ايه تاخد وقت، وإنه تضلي ايه تذكري حالك هذا الشيء. ومش على طول بتقدر تكوني اشعتيهم، يعني مش على طول. أكيد، ايه بس تتذكريهم تقشعيهم، ايه بس أنت وفيها. وخصوصي حدا مثلي، يعني انا عندي كتير انكسيتي، فبصير خلص بقشع الدنيا سودا، بصير انه مش قادره اركز مش قادره افكر، بس روق أوكي برجع اوكي بتوضح بس كتير بقطع أوكي. بهالقصص. وهيك speaking about that، إنه كيف بتحسي إنه الميوزك أو هاو الأشياء إنه how did إنه أثروا على باقي الأشياء بحياتك، يعني إن كانت your social life أو your personal life أو هيك، إنه كيف بتحسي الموسيقى أثرت على الأشياء اللي out of your music career؟ إنه does it have a good impact bad impact؟ الاثنين بصراحه. أوكي أوكي. الاثنين. الباد امباكت هو انه لاني بقطع اوقات بفترات بكون ابدا كونفيونس زيرو، مش عبالي غني، خلص بدي أوكي ثابت يعني شوي نقلت على الانكسيتي وهول القصص، نقلوا شوي على حياتي اليوميه، يعني بصير ماني أوكي. مبسوطه لانه هيك. بس سينو اكيد القصص البوزيتيف كتير اكثر يعني. أم، بحس الريلاسيونيل مع العالم، انا كنت حدا كتير بستحي، أوكي مش ماني سوسيال، بس ما كتير كنت اعرف احكي، او انه بحس هيدا الشيء من ورا الميوزيك، وانه الفات مجبوره مش مجبوره، بس انه الفات انك تلتقي بناس وبدك تحكي معهم وبدك يعني اذا عم تشتغلي بانسامبل كمان انه تدوا بارتاجي. بحس هذا الشيء كتير ساعدني. لو فات انه طلع اكثر من ايموشن كمان، بحس الموسيقى ساعة انه ما بعرف، في كتير اشياء. مش كتير بعرف. لا حلوين، انه حلو انه you're sharing the good and the bad، انه في كتير اشياء الواحد انه اذا الشخص ما بيعرفك او ما بيعرف الميوزيشنز انه مزبوط. بيشوف الاشياء من طريقة معينة بس انه لما كل واحد يخبر عن قصته انه ليك ومش تفرق. مش يعني انا بحس من يمكن 3-4 اشهر ما كنت بحكي، ما كنت يعني
بنستحي شوي، يمكن نستحي ايه نقول انه نحن وي ستراجل، انه خصوصي هلا بهالسوشيال ميديا ما بتفرجي الا الواو صح عم بضحك ومبسوطه وهيك، انه هذا الشيء مش مزبوط، مش بس للميوزيشنز، لكل العالم. صح. يعني في كتير ناس كومبلكسي يمكن من الانفلونسرز وما بعرف شو هن، انه مش على مم. طول هي سي لا فغي في. مم. وانا من 3 4 اشهر كنت استحي اقول انه انا مم. ما كتير عندي ثقه بحالي. انا اذا حدا بيشوفني عم غني يمكن ما مم. بيعرف، انه ما راح يعرف، يمكن ما لازم اقول ما بعرف، بس انه انه هلا شو ايه موقفي. بس انه بحس من قبل ما كنت احكي كمان ايه انه انا هلا يعني هلا اذا بقول لحد بيقول لي عن جد انه ايه انه ما بنعرف، بس انه ايه انه لا، مش ايه الحياه مش على طول. آه. وخصوصي انه بحس هالشغلة موجودة على الموسيقية تحديدا، ايه انه لانه صعبة يعني الواحد ايه ليشتغل على حاله كموسيقي، وهالسنتين يعني انه بدنا نهينين، ايه اكسترا يعني. بدنا نهينين. إيه. ويعني لا it's hard. انا بقول زمتا بريشة انتر جيمي، انا هون يعني ما مم. بعرف بعد الموسيقية بلبنان مم. يعني كيف كانت؟ أي. بعد اكيد بعد الوضع اسوأ أكيد يعني. أكيد. طيب هلا تنرجع على البوزيتيف سايد. هيك شو في شيء أكثر شيء بتحبيه about being a soprano يعني about this specifically؟ سوبرانو او سينجر ان جنرال؟ ما بدك وحدة هيك وحدة. لا إنه ما بتفرق لانه هلا soprano specifically، ايه مش ضروري إنه singer يعني in what you do. بتعرف انا هذا سؤال ما بعرف جاوب عليه، لانه in a way انا ما بحس انا نقيت انه اكون عم اعمل هذا الشيء أوكي يعني. ما بعرف كيف اقول لك، بس بحس الحياة عملت ان سورت انه انت هيك بتعملي. انه أوكي انا ماري جوزي قال شانتوز، ما بعرف اذا في حدا بيعرفني بالعالم، انه من كل الناس اللي بعرفهم بيعرفوني، ما بعرف اذا في حدا بيعرفني بغير صورة انه ماري إيه جوزي قال حدا بيغني، لانه انا كتير صغيرة ولا مرة عملت اكتيفيتي تانية حتى تقول أمم. انه انا مثلا بعرف اعمل شيء تاني ونقيت هيدا الشيء. من انا أمم. وصغيرة كنت اورينتي انه انت انتبه مش من اهلي يعني. الاورينتاسيون مش من اهلي، من الرعية، وعن جد من هالشخصين يعني اللي اسمهم شرب القاضي وفادي خليل يلي هلا هو جوزي. من هالشخصين اللي هن انه انت عندك هالتالون لازم تكبريه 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 وتعملي شيء. ف انه هيدا كل حياتي ما في شيء انه هيك بحب اكثر اعمل هيدا الشيء او اعمل هيدا الشيء. this is me يعني. أوكي ما بتخيل حالي عم اعمل شيء ثاني يعني، لو كل شهرين بدي اوقف. بس انه إيه ما ما بعرف يعني. ما في إيه شيء بحبه خلص it's what I do. هيدا انا يعني، ما في شيء ثاني بعمله، ما في شيء حلو ثاني بعرف هيك. يمكن اعمله، ما بعرف. بحس هيك كمان you're lucky إنه لقيت هيدا الشيء على صغر، إنه خلص عرفت يمكن إنه this is what you're meant to do in your life، وهيك دليتي إنه from your story إنه you pushed for it كمان، إنه كان ايه عندك اكيد قدر اكيد. إنه مش إنه قلت إيه بحب وأنا هيك وتركتيها إنه ما هي لا. ما في نهار قلت انا ايه بحب يعني، هيك صارت القصص بطريقه انه أمم. خلص، مثل أمم. انه هيدي سما ديستيني وخلص، هيك مشيت الامور يعني بطريقه كتير مش على طول، انه مش على طول كانت صعبه، لا انه إيه انه هيك كانت سموث كمان، انه انت هيك إيه بتعمليها طريقك هيك إيه إيه. بس انه حلو لي مومون اللي بتكوني فيهم اون ستيج، انه هدول بحس انه ما لهم ثمن. بتكوني عم تغني مبسوطه بتحسي فيها الكونكسيون مع العالم. احلى شيء عندي بس اعطوني بوكيه بالاخر. انه هدول القصص اكيد كتير حلوين، إيه بس ما بحس انه بغني مش ما بغني كرمال هول، او هول بالمال إيه. احلى شيء، انه هول احلى بارت. بس بس انه هول it's قصص هلا هيك. rewarding. سو إذا حدا كان عم بيحضرك هلا وحضرك بكونسرت جيبوا له بوكيه. ليك المقربين مني بيعرفوا. يا الله. طيب هلا هيك to just wrap it up، هيك في شي شو في شي مساج أو نصيحة بتعطيها لل singing students أو any musician that هيك that think that might help or inspire them بمسيرتهم؟ اذا حدا بعد ما بلش وعن جد
حابب انه جو فور ات، او اهم شيء لاقي استاذ منيح. لانه يعني اذا عندك عن جد الاستاذ المنيح بتقدر تكوني عم تجافونس بشكل كتير سريع وكتير احسن يعني. اول شيء good teacher. يعني المشكله انه مش على طول بنعرف اذا we have، يعني بنكون مفكرين اوقات انه we have the good teacher، بيطلع بعدين انه هيدا يسالوا. يعني بحس هلا انا انه الحمد لله ما وقعت بايدين مثلا استاذ اذى صوتي او لانه في الاستاذ يعمل لك ديفو بصوتك بعدين كثير صعب تشيليهم. بحس اذا عندهم هيك الموان غدود يسالوا ناس انه عندهم كونفيانس. واهم شيء انه مش ما ياخذوها على ليجير. اذا عن جد على بالهم يعملوا هيدا الكارير، يعني في كثير شغل، في كثير درس، في كثير واحد يسمع غيره، يسمع لي جران شانتور، يسمع. يعني اذا عن جد على باله هالشيء ما في يكون فكر انه هي هوبي. وفله من لبنان، يعني ما بعرف اذا فيني اقول فله لانه بلبنان كان في هلا عن جد ما بقى اعرف شو في، ما بعرف لوين رايح البلد تقول لك انه في فيوتشر يعني او لا. بس انه اللي قادر يكون عم يدرس اكيد برا يمكن احسن. يعني انا بس فليت قلت انه انا بدي فلت ارجع اشتغل بلبنان. هلا الوضع مش مناسب، بس انه دون الفيوتشر اكيد انا بحب ارجع اشتغل بلبنان اذا كنت ان كان علم او غني. بس انه اذا هلا اللي قادر يدرس يستفيد اكيد انه واي نوت. اهم شيء بحس كمان الواحد يضل على الارض، لانه اوقات بيطلع كثير راسنا وما عادش نعرف ننزل وما بيفيد يعني. انه هيدا الشيء انا بحس تعلمته بس سافرت. يعني بتكوني مفكره شيء هيدا الكافي بينزل. لا انا كان راسي هالقد، بس انه بتكون عندك هيك شيء ما بتكون عن جد فهمتي له. وما بعرف انه انا اذا انه انت you already know بالايكول بالبلاتفورم اللي عم تعطوا عليها lessons وهيك، انه انا اذا I can help باي طريقه اكيد بكون اكثر من مبسوطه. يعني اذا ماني احسن يمكن معلمه، او انه ما عندي هالاكسبيرينس قد كثير اساتذه غيري، بس انه اذا بقدر اسمع انصح الواحد وين يروح شو يعمل، اذا حدا بده يجي لهون انه since انا بعدني هون انه عن جد اذا I can help باي طريقه. هيدا ما You're amazing. يعني you can يا عم تحكي هيك بس هي كثير شاطره لا مش هيك، انه في اساتذه عندهم اكسبيرينس كثير اكثر مني. انه انا اللي يمكن سنتين عم علم، ما إلي هالقد وقت. يعني انه في اساتذه عندهم اكيد اكسبيرينس اكثر مني. انه اذا بقدر ساعد باي طريقه انه الواحد كي نزيد با. انا هاي شيء هلا تعلمته. انا كنت كثير استحي احكي مع غيري واسال وابرم هلا خلص يعني بتفهمي انه بدك تسالي اخر همك. يعني شو بيقولوا الواحد يكون عنده هيك من نفسه انه لا ما بدي اسال وما بدي احط على حالي انه انا عم بسال وما بعرف. انه واحد اذا عن جد يسال وما بيصدق قد في ناس ready to help. يعني الواحد يكون هو مفكر انه ما حدا رح يرد عليه، بس انه اذا I can help عن جد ما حدا ما حدا يأثر. يعني يبعث لي مساج، واذا عن جد بقدر اساعد باي طريقه You're amazing. عن جد you're amazing. I'm very happy انه هيك we got this chance تحكي عنا عن قصتك و it was very nice. أنا enjoyed it very much. Thank you. وإن شاء الله كمان كانوا عم بيسمعوا ويكونوا هيك عرفوا أكثر عنك وبركي هيك من شغلة سمعوها they related in any way وتكون هالشغلة ساعدتهم. و that's it. It was very nice. إذا بعد شيء بدك تقولي the floor is yours. أنا ميرسي لك يعني ألكسندرا إنه حكيتونا، خصوصا أنا هلا بفترة هيك عم جرب إنه اكتشف اكثر انا شو بدي وشو عن جد بدي اكون عم اعمل وهيك، ولفت اني احكي انا كمان انه هذا الشيء بخليني انا كمان افكر. صح. ترجع تشوف والله. لا it's very nice. يلا have a nice evening. ميرسي بوكو. انتو كمان ان شاء الله بنعمل more collaborations later on. اكيد نحكي فيهم ونخبرهم. باوسك. باي Bye everyone.